Conduit. Un conduit a pour rôle essentiel d'assurer une protection continue des conducteurs contre les chocs mécaniques, l'eau, les risques d'incendie. Les conduits doivent en outre pouvoir être facilement mis en forme, être encastrés dans le mur ou enterrés dans le sol. Caractéristiques. Les conduits sont fabriqués en différents matériaux qui garantissent des qualités de résistance mécanique, étanchéité, non-propagation de la flamme. De plus, ils doivent pouvoir être travaillés facilement et pouvoir être encastrés dans les murs ou enterrés dans le sol. C'est-à-dire أن هاد لي كوندوي هاد القنوات اللي كدوز لينا ولا اللي تحمل هاد الأسلاك الكهربائية خاصها تكون كتميزنا بواحد المقاومة ميكانيكية ضد السقوط إلى آخره. تحفظ لنا هاد الأسلاك الكهربائية من الماء من الغبرة. أيضا تكون غير قابلة للاشتعال. ايضا خاص تكون تتميز بالسهوله في العمل ديالها، لا سواء ملي كنبغيو نديرو كاناليزاسيون ونخليو هاد لي كوندوي ابارون يعني باينه، ولا سواء ملي كنبغيو اننا ندفنوها في البيطون في لي مور ولا تحت الارض. كوندوي usuel pour canalisation électrique. الوغ في هاد الطابلو كما كنشوفوا عندنا دي كوندوي اللي كيتستعملوا بشكل كبير في الكاناليزاسيون الكتريك. عندنا ديزينياسيون نورماليزي، الكوندوي usuel وليوتيليزاسيون. الوغ ناخذوا الليني الاول. مثلا ان عندنا واحد الكوندوي اللي كيحمل ERL 3321. يعني ملي كنسمع انا هذا الرمز خاصني نعرف بانه كوندوي ايزولون ريجيد إليس. l'utilisation ديالو كيكون مونتاج اون ابارون. الوغ ناخذوا الليني الثاني. مثلا غنسمع واحد الكوندوي ديال ICTL 3421. يعني سي ان كوندوي ايزولون سنترال transversalement lisse. فيه دو تيب، لو غري دون لي كلوزيون اون بيتون اي بارفوا اون ابارون، يعني يا اما غادي ندفنوه نغطيوه ولا نخليوه باين. لورانج ضروري اننا ما نخليوهش باين في الكاناليزاسيون، ضروري انه يكون الداخل ديال البيطون ونغطيوه. علاش؟ لانه قابل للاشتعال. يعني بهذه الطريقه ممكن نكملوا كاع لي تيب ديال لي كوندوي اللي عندنا ونتعرفوا على ديزينياسيون نورماليزي ديالهم. بيان سور عندنا دي انستالاسيون دون لي لوكو و دي كوندوي اللي هما كيتسموا في لي انستالاسيون اندستري، لانه في لي فيديو اللي قبل شرحنا لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم، وان لا نورم ليليكتريسيتي كتختلف لنا من domaine industriel, domaine de bâtiment, etc. Désignation normalisée des conduits d'après la norme UTE. كما شفنا داك الطابلو الاول، دابا غنشوفوا كيفاش اننا ممكن نخرجوا هادوك الديزينياسيون نورماليزي. يعني كيفاش عرفنا بان ERL كتعني ايزولون ريجيد ليس. دابري هاد الفوطو اللي عندنا ولا هاد الجدول شنو عندنا؟ ناخذوا هاد ليكزامبل. مثلا عندنا الكازي الاول اللي هو 25. شنو كيعني لنا هاد الشيفر؟ كيعني لنا ديامتر اكسترن او مليمتر. الوغ ممكن نلقاو 16 20 25 32 الى اخره. الكازي الثاني عندنا 3 ديال لي لتر. البروميير لتر كتعني لنا بروبريتي الكتريك. الا كانت كتعني لنا ايزولون سي ام، يعني دابري داك لو لتر لا لتر اللي عندنا. troisième lettre كتعني لنا nature de la surface. ناخذوا troisième casier. شنو فيه؟ عندنا premier chiffre كتعني لنا résistance à l'écrasement. deuxième chiffre résistance au choc. Troisième chiffre température minimale d'utilisation et d'installation. Quatrième chiffre هي la température maximale d'utilisation et d'installation. يعني بهذا الجدول اللي عندنا ممكن اننا ملي كتكون عندنا واحد ديزينياسيون مثلا ديال واحد الكوندوي، ممكن اننا نعرفوا شكون هو داك الكوندوي، لي كاركتيرستيك ديالو، لوتيليزاسيون ديالته. يعني ما كايناش شي طريقه اخرى من غير ان هاد الطابلو هذا انه يتحفظ. alors merci pour votre attention. جيسبر ان هذا الفيديو يكون مفهوم، انني نكون تطرقت لكاع لي بوين اسونسييل في هذا لو ديال الكاناليزاسيون الكتريك. كما شفنا بانه يعني كور فيه غير لي ديفينيسيون
وفيه يعني شي حوايج اللي دي نورم اللي خاصهم يتحفظوا لنا. ميرسي دوزيام فوا بور فوتر اتونسيون. نتلاقاو في فيديو اخر.